الحرام يا أخوة أنه يثقل عليك العبادات، وهذا الفرق بينه وبين الأولى. يثقل عليك إيش؟ العبادات، فتجد أنها ثقيلة. وأي شيء ثقيل ما تستطيع حمله أنت. أي شيء ثقيل ما تستطيع حمله. تستطيع تحمل 100 كيلو، 100 كيلو من الحديد أو من 100 كيلو ما تستطيع. ممكن كيلو، كيلو وين 3، لكن كلما زاد الحمل كلما ثقل عليك وترمي، ولا لا؟ طيب في ناس الآن اليوم، هذا اليوم تسأله وتقول له هل قلت سبحان الله وبحمده 100 مرة؟ يقول لك لا والله. الجواب لأنها ثقيلة عليه. ثقيلة، هو ممكن يتكلم في أي شيء، لكن هذه العبادة هي ثقيلة عليك. لماذا هي ثقيلة عليك؟ لأنك تنظر إلى الحرام يا أخي المبارك. نركز شوي عشان نفهم، عشان نستفيد. فكلما وجدت ثقلا في العبادات لا تبحث عن علاج في أي مكان، راجع نفسك مع النظر الحرام. يا أخواني كثير من كبار السن يقومون الليل، وممكن بعضهم تعرفونه وانتم، يقومون الليل يأخذ له ساعة من الليل، ساعة كاملة، هذه لله سبحانه وتعالى، ركوع وسجود ودعاء وتسبيحات بين يدين الله سبحانه وتعالى. أنت ما تقدر على 5 دقائق، ما تستطيع تقوم من الجلسة هذه، يلا السلام عليكم صباح الخير وسيدة الفراش على طول. طيب أين قيام الليل؟ ما تقدر، ثقيل عليك. ليش هو ثقيل عليك؟ النظر